هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ شلونكم بنات؟ ان شاء الله رمضان كريم. بنات، اليوم راح اسوي قيمة بالحمص المجروش. هذا نقعته اني هسه بمي حار، وعندي لحم هنا، وراح اشوفكم شلون راح اشتغله. بنات، هذا نقعته، تشوفون الحمص راح اديره اسد له طبعا، وعندي لحم هنا راح اضيفه عليه واضيف الماي واسلكه، خليه على النار. شوفوا حبايبي متابعيني باع شلون هسه عندي الحمص استوى نص، راح اشيله افرغ المي منه وادقه اشوفكم. بنات، ادقه بهاي الطريقة هو واللحم لما يصير يعني كتلة واحدة. بنات، شوفوا شلون دقيته، طبعا صار ناعم حيل. حطيت الزيت هنا، راح اضيف البصل، احمسه، احمس البصل بالبهارات والهاي. هاي عندي فلفل حار، احمس هذا البصل والهاي. طبعا هذا الجدر مال الحمص بتقولون هاي عليه. انا محضرة هنا مجموعة البهارات، بس احمس هذا واديره. بس هنا أنا راح اضيف معجون، وهنا أنا عندي هاي مجموعة البهارات، طبعا بهارات قيمة وكمون، فلفل أسود، بابريكا، كركم. هذني ضروريات، خاصة الكمون بنات مهم. وهاي عندي من بصرة مطحون، هاي الأشياء مهمة. أحمسها أو أضيف عليها الحمص اللي طحناه هذا. أحمسها وياه، تكون بيها لحم وياها، لازم أحمسها وياه. هسه أحمسها وأرجع لكم. بنات، شوفوا حمسته هنا، راح أضيف عليه الماي، طبعا مي اللحم اللي أزلته من يمه أضيفه عليه. شوفوا هسه شوية تفور وأشوفكم وياها. طبعا ريحتها تجنن، شي مرتب وطيب. وهنا أنا اني جهزت التمن بين ما تصير المرقة. زيت وبصل شوية افرقع له من جوا يصير طيب الاشياء. هذا التمن طبعا شوية جهزته، بس احرك البصل شوية. شوفوا بنات شلون شكلها، طبعا بعدها تفور. خبل هاي لحماية طبعا ما ندقه وياي. شوف الجمال، خبل. وهنا أنا عندي زعفران أنا سويته كامل، راح أضيفه عليه وأتركه يتهدى. بنات، شوفوا التمن شلون صار. بنات، شوفوا الجمال، صارت تجنن، كنا حمص صاحي عينك. وهنا شوربة، هاي مال الخضار، وهاي التمن، وهاي هنا راح اسوي نواشف. بنات، هنا سويت كباب بالخضار ويا فنجر، وهاي القيمة مالتي طبعا كملت، راح اطفيها. والشوربة. وهنا التمن هدرته كمل. طبعا بنات هذا فيديونا اليوم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك حبايبي. فطوركم بالف عافية.